انا غنقول لك الله يخلف عليك الغربة، باش ما نكونش كنكر الخير، ولكن انتي خاصك تقولي ليا الله يسمح لينا منك. خديتي مني حوايج وعطيتيني حوايج، خاصك تفهمي اللي عطيتيني انتي راه كيتعوض، ممكن نخلفو، ولكن اللي خديتي من عندي انتي كيتعوضش ما كيرجعش. خديتي من عندي احسن لحظات في العمر، خديتي من عندي اجمل ايامي، فرقتيني على ناسي، حرمتيني من حديث المهمة، حرمتيني من جلسة مع المهمة، من فرحة مع المهمة، وحديث وعيد.